يا ربي السلامه. بطبيعة الحال مدينة المحمدية اليوم كتشوف واحد الكارثه، حادثه كثير اللي هي خطيرة بمدينة المحمديه، بالضبط بشارع الحسن الثاني. هذه الحافلة هذه اللي كانت جاية شاده المسار ديالها، من بعد ما تلاقات مع واحد السيارة وهربات على السياره. ما عرفناش واش هاد صاحب الشاحنة كان غادي بسرعه. بطبيعة الحال لان باش دير حادثه السير وتجر معاك سميتو، تجر معاك هاد الشجرة هادي وهاد ال poteau هذا وتدخل في دار، يعني جاب الله مول الدار ما ساكنينش في الدار، سادين الدار ديالهم. وبهاد الطريقة هادي راه جاي بسرعه، واحد فيهم جاي بسرعة ودخل يعني في سيارة اللي من نوع BMW matricule ديال برا. بطبيعة الحال كما كتشوفوا حادثه سير اللي هي كارثيه، كارثيه، حادثه سير خطيرة بطبيعة الحال. كما كتشوفوا طلع فوق من الشجره، طلع فوق من التطوار، دا معاه poteau، دا معاه شجره، دخل في الدار. ما الحمد لله على سلامة الناس اللي كانوا راكبين في هاد الحافلة هذه، اللي بطبيعة الحال يعني حادثه سير يعني خيبه خيبه وبواحد الطريقة لا تصور. كان جاي من هاد الطريق هذا حتى لقى راسو طالع فوق من poteau، من ال poteau شجره. يعني غنوريكم يعني فين دخل هاد الشاحنة هذه، فين دخلات بالضبط. يعني لا حول ولا قوة الا بالله. ما عرفناش بطبيعة الحال الحيثيات كامله، ولكن باش تدخل وتضرب، تهز معاك شجرة و poteau وتطلع في الطريق وتطلع فوق التطوار وتدخل في الدار وتريب دار، جاب الله الدار ما كاين حتى واحد ساكن فيها، الحمد لله. يعني راه ماشي، ما عرفناش واش هاد صاحب الشاحنة كان جاي بسرعة ولا تخلع، تدهش، بغى يفراني، ما لقى ما يفراني، بقى غادي تطلع فوق سميتو، دخل في الدار هادي. ما عرفناش صراحه، ما نقدروش نجزموا، ما نقدروش يعني نتهموا حتى شي واحد، لان كاينين الناس ديال رجال الامن اللي غادي يعرفوا الحيثيات ديال هاد الحادثة اللي وقعات بمدينة المحمديه. كما كتشوفوا يعني كسيده خايبه، يعني صعيب الحال، صعيب الحال باش انك تطلع فوق من poteau، تطلع فوق من التطوار وتضرب poteau وتدخل في شجرة وتم غادي بهذه الطريقة هذه، يعني صعيب، صعيب الحال. السيارة راه تم يعني الجر ديالها، اللي هي BM، راه تم الجر ديالها من طرف المصالح ديال قاطره الجر. يعني ناس ديال رجال الامن كيجاو، ناس ديال القوات المساعده، الوقاية المدنيه، كل شيء حضر في اللحظه، لان راه حفاظا على الممتلكات ديال الناس. يعني ما فهمتش، ما فهمتش صراحه.